مالك يا هيام؟ لماذا انت؟ طب انا شو بدك نخبط بعض؟ نخبط بعض يلا. بلا نخبط بعض. انا وقت ما عن جد انا مش منيحة وانا بدي اياك تكون جنبي وانت مش جنبي. جنب انا جنب انا خصرك مش جنبك. تليفونه رن. عن جد خلص بطلع. عادي عادي. لا انت روح روح خلص روح اسمع موسيقى. لك قاعدين حاج تعملي لي بالرز بصل هلا. شو يعني بالرز بصل؟ يعني بالرز بصل. تفضلي. عن جد عصبتني. عن شو عصبتك؟ عم نمزح ونضحكك عن شو؟ لا عن جد وحياة الله انا كثير معصبة وانت على رواق وما في شيء وكثير منيح و شو؟ راحت هيدي. انا عن جد كثير معصبة. من شو؟ خلص طيب بطلع لانه انت عن جد بحسك انه عن جد ابدا ايه بتحب. هلا شو بدك تفشي خلقك فيي يعني؟ بدك تفشي خلقك فيي. يلا تفضل يلا. بدها تزعل مني بتفش خلقها بترتاح. يلا. المفروض انت تكون حدا، انا اكون زعلانة، بس انت عم تيجي وعم ترزيني ايه بكلمتين وخلص. هلا هول لي ساعة ونص تحت معك كلمتين، هي لك خديتك ورا. حسبتها بالحساب لما ورقة وقلم، حسبتها الساعة ونص. تليفونه. ايه okay خلص غني مثل ما انت. عن جد عم تستفزني، بدي روح نام، روح نام، عم تعصبني. قاعدين قاعدين والله قاعدين. سمعت شو قال؟ شو قال؟ مش حاسه فيه، مش حاسه. انا محلك بطلع بنام والله. بعرف رح اطلع نام. لا لا قاعدين والله، قاعدين والله، قاعدين والله قاعدين. انا اللي فيا يكفيني وش. لا عن جد عم تيجي تراضيني انه ايه حبيبتي عليك حنان، رضيتي حنان طلعت شو عملت؟ طلعت حكيت وضحكت وعمل انه عادي ما في شيء، وحنان معصبة ايه ما بيهمني خلص روح رضيتها. هالساعة ونص اللي عم تقول عنها رضيتها وقعدت معها ما تفرق معي. عن جد عم بحكي هلا وحياة الله. لا انا عن جد عم بحكي هلا. تعال اسمعيني كلمتين عم لك، عم بدك تفشي خلقك فيها، تعرف كيف استوعب اذا بدي راضي. انا عن جد عم بحكي هلا عن جد، انت بتعرف عن جد انا كثير معصبة عن جد وحياة الله رح انفجر. ايه بتيجي بتزعلي مني يعني اذا بتنفجر؟ إيه لانه ما وقفت جنبك. كيف يعني؟ كيف ما وقفت جنبك يعني؟ المفروض تكون حدي هون، هون يعني. وين حدك يعني؟ ايه قاعد حدك؟ لا مش حدي. يلا هلا انا قلت لك ما إلها عازة اصلا. الانسان وقت يكون جنبك اللي بيحبك، حنان ما حش ما تنرفزيني، ما تطلعيني من ثيابي وحياة امي، ما تطلعيني من ثيابي. عم بحكي ما تطلعيني من ثيابي. خليني احكي. ما تطلعيني من ثيابي حنان. ما خصك. ما تقلي ما تطلعيني من ثيابي، على فكرة مش حلوة ابدا. لا عن جد عم بحكي. رفايل. ولا انت تحكي. انا غلطانة عم نسبه مشاهده وانا قاعدة. انت نسبه مشاهده مين؟ هايدي اسكتي خالص، ما تتكلميش من فضلك please. هايدي ابعدي عنه، انا عايزه اتكلم معاه. يا اختي انا عرفت منه هو اللي مقرب. يلا حبيبي، يلا حبيبي اختي روح عن جد وحياة الله ميرسي كثير، لانه عن جد عن جد اعطيتني وقت، وحياة الله ميرسي. اعطيتني. انا اجيت لعندك عم اقول لك رافائيل بدي احكيك وانت مش همك ابدا، انه حكيت لي. No please ما تطلع اتركني. حنان حنان ما تطلع please، انا جنبك. جنبي ايه، جنبي هيك بالصورة، مش جنبي عن جد. انا جنبك. جنبي بالصورة مش جنبي عن جد، بتبين انه انت جنبي وانت ما همك من جواتك، من قلبك. ما تطلعيني من تيابي وحياة امي، ما تطلعيني من عن جد عم بحكي. انا عن جد عم بحكي. انت من جواتك مش خليني انا عن جد عم بحكي. ايه انت تفاحة مش جوزة. وانا جنبك مش خسران. سمعت؟ انا انجاسة غصب عنك. بعدني أنيس، خليني والله تعصبت. طب اقعد اقعد، بدي احكي معك. شو جاب شابويته لهون؟ عن جد ليه عم تبين انه انت جنبي؟ عن جد انا عم حس وحياة الله حبيبتي لا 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 عن جد لا لا عن جد عم بحكي لا لا guys خلص اسمع اسمع شوف المشكلة. لا هو اجى هو شو هو انا لو هو كان زعلان، انت لو كنت زعلان رفايل ما كنت تركت دقيقة وحياتك، بس انت شو اجيت تحت خلي انيس اسمع انيس خلينا نهدى. انت اجيت تحت ورديتني بكلمتين. عن جد معصبة هلا، تعرف كيف بدي احكي معك. ايه معصبة. اذا لحظة لحظة ايه وجيت وضحكت وضحكت. لحظة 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 لحظة، اذا انت معصبة مزبوط تعرف كيف احكي معك، واذا عم تمزحي تعرف كيف احكي معك. اذا انا ما وقفت حدك نزلت قعدت معك تحت غيرت لك جو ولا المفروض ضل انا عايش بدفن انا، عرفتي كيف؟ طيب okay sorry عن جد انا والله والله هيدا انا الغلطانه. انا الغلط لانه ايه حبيبتي حبيبتي ايه انا الغلطانه المفروض ابدا عن جد ما تعطي همي ابدا. حنان حنان يا حنان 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 انيس خليني امشي. بنت انزلي حنان انزلي. طب حنان انزلي انزلي عكسها. حنان تعال شوي. كيف بقولش هذا المعنى. حنان معلش okay okay حنان هايدي هايدي روحي تعالي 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 هجيب تفاحة وهاجي. هايدي تعالي بسرعة هايدي. اكل عنب ولا تفاح بسرعة؟ ليكي انت بتلحظة انت معصبة بدك تفشي خلقك فيي ولا كيف؟ انت ما تقعد كثير زعلان لانه انا زعلانة، لانه انت لما بتكون زعلان انا بكون حدك. okay؟ لا عن جد خلص اتركني، عن جد عن جد عم بحكي هلا، ما حدا يجيبني من فوق. حنان s'il te plaît خليني امشي الناس حتى عصبت s'il te plaît. انا هون ما في حدا واقف جنبي بصراحة يعني عن جد وحياة الله انا كنت مفكرة انه انت اول شخص ما تحكي هيك حنان، انت عم تضحك. طب خلص okay انا خلص وحياة امي خلص خلص وحياة امي ما بقى تحكي. اتركني اتركني please اتركني بس بدك تسمي لي بدل بس بس انا ما وقفت حدك. ما رح اتركك ما رح اتركك والله ما رح اتركك. رفايل رفايل مروان اتركني مروان اتركني. رفايل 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 حبيبي حبيبي بعد خلص عن جد وحياة امي حارفع قلبي. خلص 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 عم تمزح عم تمزح معك عم تمزح معك. عم تضحكي كمان؟ عم تضحكي؟ كنت عم امزح. خلص خلص حبيبي خلص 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 حبيبي وحياة امي حيرفع قلبي. رفايل خلص بقى رفايل خلص. ليه عم تعمل هيك طيب؟ أنيس tu peux sortir. أنيس tu peux sortir s'il te plaît. خلص خلص رفايل ما مش عشان ما مش خلص please تركو. ايدك شوي حنان. تركو. ايدك شوي ايدك شوي زيح شوي بس زيح شوي أنيس. sorry معك زيح شوي روق شوي طويلة بالك شوي صغيرة. شو في؟ شو بك؟ والله كنا عم نمزح. بتعملي ايه؟ ما هو اذا حكي معك كل بتعتبر موس جمعه بيقع بيراضيكي وبيرت. رافائيل مش محتاجة هالقد، ولا كنت عم بمزح، وانت كنت بتعرف انه انا عم بمزح. خلص ما تعمل قصة، ما تندمني انه انا عم مزحت معك، خلص ما تزعل. انه انيس، اسال انيس، طب اسال انيس، اساله. لا بس ما في عالم ما بتعرف انه عم تمزح، انت كل كلمة بتحكيها عم بمزح ولا عم بمزح. اسال انيس شو قلت له، انيس ديله، وانيس قال لي ايه خلص بنضحك، خلص ما تزعل. طب انت وقت عم تمزح معي ليه انا ما عم بزعل؟ رافائيل رافائيل انا زلمة بس بدي لك شغله، بدي لك حاجة، بقول لك حاجة، بدي لك شغله، انا زلمة هبيله. بعرف بتعرف يعني هبيله؟ بعرف. ايه هبيله، بس عصي بيضرب بشل هيدا الاخوات بهبيله. يلا ما حدا بقى يسم لي بدني. تعال تعال بدي احكيك. لا خلص اتركوه اتركوه، انا بدي احكي معه. رافائيل حنان رافائيل رافائيل شو بك مصرة بعدك مصرة يجيك شي ضربة عم تمزح. وبتعرف انا اكثر شخص انا بقتل حالي كرمال ضل مبسوطة. man. خلص man، بس نسم بدني بس وحياة امي فكرت عم تحكي جد يا زلمة. قلت اذا عم تحكي جد يعني خلص صرت عم تصرف شيء غلط. نزلت تحت وبعمل لها حركات بنهبل بوجهي وبعمل لها هيك وبوقع بكب حالي حتى تضحك. شوفها عم تضحك يا زلمة. بترجع فكرت عم بمزح رافائيل. فهمان فهمان، بس بين ال expression تبعك ما عم تمزح معي. خلص رافائيل رافائيل فهم قرقت من وحياة امي، بس فكرت عم يعني عم تحكي من كل عقلها. كنت عم بمزح رافائيل.